بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آيت نمبر 171 يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون